مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لمشروع ربط نهر النيل بنهر الكونغو وتلبية احتياجات مصر من الموارد المائية وخلق رقعة زراعية جديدة داخل الدولة المصرية وبناء مدن مليونية حول هذا المشروع العملاق الذي يعتبر مشروع جيو استراتيجي لا يهم مصر لوحدها بل يهم المنطقة العربية والإفريقية بأسرها. والمصالح المصرية تتطلب تنفيذ هذا المشروع. لماذا المصالح المصرية تريد أن يتم بناء هذا المشروع؟ أولا لأن مصر تعاني من الفقر المائي، فنصيب الفرد فيها لا يتجاوز 560 متر مكعب من المياه، بينما الأمم المتحدة قالت أن الدول التي يصل نصيب الفرد الواحد فيها أقل من 1000 متر مكعب من المياه هي دول تعاني من الفقر المائي، فما بالك أن الدولة المصرية تصل إلى نصف هذا المعدل ودائما في تناقص، نظرا لأن الموارد المائية في تناقص كذلك والموارد البشرية دائما في تزايد. يعني حينما يزداد عدد السكان يزداد الطلب على المياه، فبالتالي تنخفض نسبة كل مواطن مصري. ضف على ذلك مشاكل سد النهضة أو سد الخراب الذي يتم بناؤه الآن، الذي يمكن أن يؤثر على الحصة المصرية التي تقدر ب55 مليار متر مكعب من المياه سنويا، وإجمالي الموارد المائية المصرية سنويا هو 60 مليار متر مكعب. والدولة المصرية عبر تنفيذ هذا المشروع سوف تأتي ب100 مليار متر مكعب من المياه، وهذا تقريبا ضعف حصة مصر من نهر النيل. إذن هذه الكمية سوف تلبي احتياجات الدولة المصرية، وكذلك سوف تتجاوز الأعباء التي تتكبدها الدولة المصرية من أجل تلبية احتياجات مواطنيها الذين كما ذكرت لكم قبل قليل دائما في ارتفاع سكاني مضطرد حقيقة، خصوصا وأنه إذا لم يتم بناء هذا المشروع وبقي الحال كما هو عليه سوف تنخفض نسبة المياه للفرد الواحد لتصل بموفى سنة 2030 إلى 444 متر مكعب للفرد، ولتنزل إلى 303 متر مكعب للفرد في سنة 2050، يعني أقل حتى من الثلث العالمي للخط الذي وضعته الأمم المتحدة للفقر المائي. وهنا سوف تحدث العديد من الكوارث والتي بحول الله لن نصل إليها، خصوصا في ظل الإدارة الحالية للدولة المصرية التي بإذن الله سوف تراعي مصالح الشعب المصري الآنية والمستقبلية. وبناء عليه يمكن لنا التساؤل: ما هي فرص إنجاز هذا المشروع؟ وهل يمكن للدولة المصرية أن تتجاوز العقبات الطبيعية والجيولوجية لهذا المشروع والعقبات القانونية؟ وكيف ستتعامل مع الدول التي تتعارض مصالحها مع مصالح الدولة المصرية المائية أو الدول المعادية أصلا للدولة المصرية ولمصالحها المائية؟ كذلك هل يمكن لدولة مثل الكونغو أن تمد الدولة المصرية بهذه الاحتياجات الضخمة التي تقدر بضعفي حصة الدولة المصرية من المياه من نهر النيل؟ كذلك هنالك أسئلة أخرى تتعلق السيناريوهات الأنجح لإنجاز هذا المشروع، وما هي تداعيات نجاح هذا المشروع على المنطقة العربية والأفريقية عموما. كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الإنترو. وننطلق الآن بلمحة تاريخية حول فكرة إنجاز هذا المشروع، والتي تبادرت إلى ذهن الخديوي عباس حلمي وكذلك الزعيم العربي جمال عبد الناصر، ولكن تمظهرات هذه الفكرة والدراسات كانت في سنة 1980 في عهد السادات،
حيث ظهرت دراسة لربط النهرين ببعضهما البعض، وكان الرئيس السادات حريصا على إنجاز هذا المشروع، وقدم هذه الدراسة إلى مكتب الدراسات الاستراتيجية الأمريكي آرثر دي ليتل. ولكن قبل الشروع في تنفيذ هذا المشروع تم اغتيال السادات، وبقي هذا المشروع طي الكتمان وفي رفوف مكاتب الدراسات المصري. وفي سنة 2014 أعيد هذا المشروع إلى الواجهة في عهد الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي، والذي تزامن كذلك مع بروز مشاكل الدولة المائية وبروز مشاكل سد الخراب الأثيوبي والحديث عن التقليل في حصة مصر من مياه نهر النيل. ويجب التنويه هنا أن هذه الحلقة لا تدعم تنقيص حصة مصر حتى ولو بقطرة مياه واحدة، بل نتكلم عن تدعيم حصة مصر حتى تكون دولة لا تشكو عجزا في مواردها المائية الآن وفي المستقبل. لماذا؟ ونمر الآن للإجابة عن ثاني تساؤلات هذه الحلقة، وهو: هل يمكن لدولة الكونغو أن تمد الدولة المصرية بهذه النسبة المائية المقدرة بضعفي حصة مصر من نهر النيل؟ بطبيعة الحال هذا ممكن، لأن جمهورية الكونغو الديمقراطية لديها 50%، يعني نصف احتياطات والموارد المائية الإفريقية بأسرها، يعني دولة لديها أكثر من نصف الموارد المائية في قارة إفريقيا بأسرها، خصوصا وأن نهر الكونغو لوحده يوفر أكثر من تريليون متر مكعب من المياه سنويا، ولديه غزارة أكثر من نهر النيل ب15 مرة، وهو كذلك أول نهر في إفريقيا من حيث المساحة، وثاني أقوى نهر من حيث التدفق في العالم بعد نهر الأمازون. ولتعلم عزيزي المشاهد حجم وقوة وسرعة تدفق هذا النهر، يجب أن تعلم أن حينما يصب هذا النهر داخل المحيط الأطلسي يرسم مسارا داخل هذا المحيط بطول يتجاوز 30 كيلومتر. وفي الحقيقة الموارد المائية داخل جمهورية الكونغو الديمقراطية موارد يعني غنية للغاية نظرا لتوفر الأمطار الاستوائية على مدار السنة، وهذا جعل المواطن الكونغولي يحتل المراتب الأولى من حيث نصيب الفرد من المياه، ليتجاوز بذلك 35 ألف متر مكعب من المياه سنويا، والنصيب العالمي الذي وضعته الأمم المتحدة هو 1000 متر مكعب، بينما الدولة المصرية المواطن فيها نصيبه لا يصل حتى إلى 600 متر مكعب. ويجب أن نقوم بمقارنة بسيطة حتى تفهم الوضعية بين الكونغولي والمصري، لأن المواطن الكونغولي لديه موارد مائية أكثر من المواطن المصري ب65 ضعفا. وبالتالي حينما تأخذ الدولة المصرية مقدار 100 مليار متر مكعب سنويا، فهذا لن يؤثر سلبا عن الدولة الكونغولية، بل سيكون له العديد من التداعيات الإيجابية، خصوصا وأن هذا النهر لديه العديد من السلبيات، من أبرزها الفيضانات التي تحدث بصفة دورية وتؤثر على المدن وعلى الأراضي الزراعية وتؤدي إلى خسائر فادحة. وفي المقابل الدولة المصرية سوف تستفيد من هذه الموارد المائية، والدولة الكونغولية سوف تخفض من خطر الفيضانات والكوارث الطبيعية التي تحدث بسبب هذا النهر. وكذلك الدولة الكونغولية تستفيد من الخبرات المصرية في مجال بناء السدود، خصوصا وأن الرئيس الكونغولي طلب المساعدة المصرية صراحة لإتمام بعض المشاريع وإنجازها، من أبرزها إنجاز مشروع بناء محطتين للطاقة الشمسية، كذلك المشاركة في بناء سد إنجا والذي يعتبر أكبر سد في العالم، والذي سوف يلبي احتياجات تقريبا 40% من قارة إفريقيا بأسرها. وهذا كان في سنة 2017 حينما التقى الرئيس الكونغولي بالرئيس المصري عبد الفتاح السيسي.
وهذا كذلك سوف ينعكس على مصر في عديد الملفات، من أبرزها ملف الطاقة، لأن هذا السد الموجود داخل الدولة الكونغولية بالإضافة إلى سدود أخرى سوف يوفر احتياجات أكثر من نصف مليار نسمة في قارة إفريقيا، خصوصا وأن الدولة المصرية تتهيأ لتكون أكبر متحكم في الطاقة في الشرق الأوسط وفي قارة أفريقيا. لذلك قامت بعديد الاتفاقيات مع قبرص واليونان من أجل تزويد أوروبا بالكهرباء، وبالتالي الكهرباء التي سوف تنتج داخل أفريقيا بالضرورة سوف تمر عبر مصر إلى قارة أوروبا، وهذا سوف يعطيها ميزة ويعطيها سلاح جديد يمكن أن يكون ورقة ضغط على أوروبا من أجل تحقيق مصالحها الطاقية. كذلك هذا المشروع سوف يساهم في إحياء المسارات النهرية نظرا لتكلفتها المنخفضة مقارنة ببناء سكك حديد أو طرقات أخرى، وهذا سوف يساهم في انتشار العبارات والسفن النهرية، وسوف يحرك التجارة بين مصر والسودان والدولة الكونغولية وحتى وسط أفريقيا بأسرها. كذلك هذا المشروع سوف يساهم في استيعاب الكوارث التي يمكن أن تحدث داخل دولة السودان المتعلقة بالفيضانات، خصوصا وأن دولة السودان فيها العديد من المستنقعات وتشكل عبئا على الدولة في مسألة التنمية، لأنها تعرقل أي نشاط للتنمية في دولة جنوب السودان، حيث ستساهم القناة التي ستربط بين النهرين والتي ستكون داخل الأراضي في جنوب السودان في استيعاب كميات المياه، خصوصا في فصل الأمطار التي تؤدي إلى فيضانات. ويقدر الخبراء نسبة استيعاب هذه القناة إلى 30 مليار متر مكعب سنويا، يعني تقريبا نصف نسبة الدولة المصرية من الموارد المائية سنويا. كذلك يجب التنويه أن وصول 100 مليار متر مكعب سنويا من المياه سوف يؤدي إلى استصلاح 80 مليون فدان قابل للزراعة، وهذا سوف يحل مشكلة الأمن الغذائي في الدولة المصرية، وستتحول إلى سلة غذائية للدول العربية. كذلك بعد 10 سنوات من إتمام هذا المشروع سوف ترتفع حصة الدولة المصرية إلى 112 مليار متر مكعب من المياه، مما سيمكن من زراعة نصف الصحراء الغربية. هذا حل جذري للعديد من المشاكل المصرية خصوصا في قطاع الفلاحة. وسوف أشوقكم بعض الشيء إلى نهاية هذه الحلقة لأقول لكم المزايا الجيوستراتيجية لهذا المشروع، وأمر معكم الآن إلى دولة السودان الشريك المصري في هذا المشروع، والتي يمكن أن تكون هي الدولة الثانية التي تمول هذا المشروع نظرا لعوائده الاقتصادية عليها. ودائما أتكلم في قطاع الزراعة، حيث ستستفيد الدولة السودانية ب 320 مليون فدان جديدة قابلة للزراعة، وهذا سوف يجعل الدولة السودانية جنة على وجه الأرض إن شاء الله. وستقوم الدولة السودانية بمشاريع مشتركة مع الدولة المصرية على مستوى بناء البحيرات الصناعية، السدود، المخازن المائية العملاقة من أجل زراعة هذه الأراضي واستصلاحها في المستقبل. وهنالك العديد من الخبراء الذين يشككون في إمكانية التوافق المصري السوداني مستقبلا، خصوصا بعد أزمة حلايب والشلاتين التي لازالت متواصلة، ولكن أنا أجيب عنهم أن المصالح المصرية السودانية تقتضي هذا. ورأينا في السنة الفارطة مناورات مشتركة في إطار حماة النيل، أو هذا اسم هذه المناورات، تدل على توافق مصري سوداني، وأن المصالح القومية للدولتين أعلى من المشاكل الحدودية بين الدولتين، خصوصا كذلك وأن الدولة المصرية ببنائها سدود في مثلا دولة تنزانيا، وهو مثلا سد جوليوس، والذي قلص طموحات الدولة الإثيوبية في تصدير الطاقة إلى دول الجوار، لأن سد جوليوس الذي بنته مصر الآن داخل الدولة التنزانية سوف يمكن من تلبية احتياجات دولة تنزانيا ولما لا التصدير للدول التي كانت الدولة الإثيوبية تريد أن تصدر لديها الكهرباء. ولقد شرحت هذه
النقطة بشكل مفصل في الحلقة التي سوف تجدونها في نهاية هذه الحلقة إن شاء الله. كذلك الدولة المصرية حينما دخلت في بناء سد إنجا بدولة الكونغو، هنا قامت بضربة قاسية للكيان الصهيوني وللدولة الصينية التي كانت تعول على أن تحوز نسبة مهمة من المشاريع داخل الدولة الكونغولية. إذن الدولة المصرية لديها علاقات جد طيبة مع السودان، وكذلك حافظت على علاقات طيبة مع دولة جنوب السودان وكذلك مع الدولة الكونغولية، وذلك في إطار مراعاة المصالح الأمنية والقومية للدولة المصرية. وهذه نقطة تحسب للدبلوماسية وللخارجية المصرية في تعاملها مع القارة الأفريقية، خصوصا وأن دولة السودان وجنوب السودان بينهم العديد من المشاكل والصراعات، والدولة المصرية قامت بالتوفيق في علاقتها بين هاتين الدولتين التي تربطها بدولة الكونغو، والتي فيها هذا النهر الذي سيقلب موازين القوى في المنطقة. كذلك من الناحية القانونية لا يوجد أي حاجز قانوني يمنع ربط نهر الكونغو بنهر النيل أو حفر نهر موازن لنهر النيل ونقل مياه الكونغو إلى الدولة المصرية، خصوصا بعد الاطلاع على أكثر من 300 معاهدة دولية تتعلق بهذا الشأن وتتعلق بنهر الكونغو. ومن فضل الله أن نهر الكونغو منبعه داخل الدولة الكونغولية ومصبه كذلك داخل الدولة الكونغولية، يعني أنه نهر داخلي وليس مثل نهر النيل الذي فيه دول مصب ودول المنبع ودول المسار وما إلى ذلك. وهذا يدل أن المسائل القانونية لن تكون حاجزا في المستقبل في حال قررت الدولة المصرية الانطلاق وتنفيذ هذا المشروع على أرض الواقع، خصوصا وأن رئيس مشروع تنمية إفريقيا ونهر الكونغو إبراهيم الفيومي صاحب شركة ساركو عمر البحار، والذي له شركات متعددة الاختصاصات في بناء الكباري والبنية التحتية في قارة إفريقيا، حيث قامت هذه الشركة بأكثر من 300 دراسة تؤكد إمكانية بناء المشروع، وقام بجلب موافقة عديد من الجهات العربية من أجل التمويل. يعني يمكن أن يتم تمويل هذا المشروع بجهود عربية ولن تدفع الدولة المصرية فلسا واحدا، خصوصا وأن الخبراء يقدرون أقل قيمة لإنجاز هذا المشروع، يعني حسب السيناريو المنجز لن تقل عن 6 مليار دولار، ويمكن أن تبلغ حتى 30 مليار دولار. بالإضافة إلى ما سبق ذكره، يجب أن لا نتوجس من حجم الأموال التي سوف تنفق في هذا النهر، ولكن يجب أن نركز على فوائده والعوائد الاقتصادية التي سوف تنالها الدولة المصرية والقارة الإفريقية بأسرها من جراء هذا الربط النهري إن شاء الله. ولا ننسى كذلك أن المهندس المصري إبراهيم الفيومي حينما التقى بالرئيس المصري عبد الفتاح السيسي في سنة 2014 قام بتوقيع اتفاقية بين الهيئة العربية للتصنيع ومشروع تنمية إفريقيا لربط النهرين، وقام بتوقيع اتفاقيات مع زعماء قبائل غرب دارفور والسودان والكونغو وجنوب السودان، ليكون بذلك قام بالخطوات الأولى للتقارب بين الدول الثلاثة التي يمكن أن تشارك مصر في هذا المشروع، أو التي هي الدول التي سوف يتم بإذن الله التشارك معها في هذا المشروع العملاق. ونمر الآن للإجابة عن أكثر المواضيع تشويقا في هذه الحلقة، وهو السيناريوهات الممكنة لإنجاز هذا المشروع. فنجد المشروع الذي نتكلم عنه لربط النهرين، يعني نهر النيل بالكونغو، يمكن أن يكون بمسافة تصل إلى 424 كيلومتر، ولكن سوف نواجه حاجزا مهم للغاية، وهو الارتفاع بين منسوبي النهر والذي يصل إلى أكثر من 1000 متر. وأكدت الدراسات الجيولوجية استحالة تنفيذ هذا السيناريو. أما السيناريو الثاني فيتمثل في قناة بطول 940 كيلومتر، ومنسوب الارتفاع بين النهرين حوالي 400 متر،
وهذا الطول الذي نتكلم عنه في هذا السيناريو هو مكلف للغاية. فتخيل معي عزيزي المشاهد أن التكلفة الإجمالية لحفر التفريعة في قناة السويس التي لم تتجاوز البضع كيلومترات كلفت الدولة المصرية ما كلفت، فما بالك لو تم حفر قناة تقارب على 1000 كيلومتر. أما السيناريو الثالث وهو الأنجع والمعتمد حسب الخبراء أكثر من غيره، فهو يمد قناة بطول 600 كيلومتر، يعني أقل من السيناريو الثاني للنصف تقريبا. كذلك مستوى منسوب المياه بين النهرين أقل بكثير، يعني في مستوى 200 متر، ويتطلب لإنجاز هذا المشروع 4 محطات لرفع المياه، وهذا يعتبر أكثر الحلول عملية وأقرب للتحقق على أرض الواقع. ولكن حسب اعتقادي يمكن إضافة سيناريو رابع، وهو حفر هذا النهر عبر جمهورية أفريقيا الوسطى، ثم يمر إلى تشاد، ونجد فرعا يمر إلى القطر الليبي، وفرعا آخر يمر إلى القطر المصري. وهذا لأن الدولة الليبية تعاني كذلك شح في الموارد المائية، ولديها الملاءة المالية الكافية التي تمكنها من الدخول في مثل هذه المشاريع العملاقة، خصوصا وأن لديها عائدات نفط ضخمة. والتشارك مع مصر وتشاد في هذا المشروع سيكون له عوائد جد طيبة، وربط مصالح هذه الدول الثلاثة ببعضها البعض أكثر من أي وقت سابق. وفي الحقيقة هنالك العديد من المتشائمين الذين لا يشجعون على مثل هذه المشاريع لأنها مضرة للبيئة حسب اعتقادهم، يعني ربط نهرين ببعضهما البعض سوف تكون له تداعيات بيئية سلبية. كذلك ارتفاع تكلفة هذا المشروع وقيمته المالية غير مشجع. كذلك هنالك العديد من الصعوبات الجيولوجية والقانونية. نحن صحيح تكلمنا أن هذا النهر منبعه في داخل الدولة الكونغولية ويصب داخل الدولة الكونغولية، أي أنه نهر داخلي، ولكن لهذا النهر العديد من الروافد التي تأتي من دول الجوار، والتي عددها 9 دول مثل رواندا وأفريقيا الوسطى وبوروندي وغيرها. يعني التوافق مع هذه الدول ضروري من أجل إنجاح هذه المشاريع. كذلك الكيان الصهيوني لا يساعده أن تكون مصر مستقلة مائيا، لذلك يعمل بكل الجهود على عرقلة هذه المشاريع مع هذه الحكومات، ويستعين بالولايات المتحدة الأمريكية في بعض الأحيان، وذلك في إطار يعني فرض السيطرة وفرض سياسة الأمر الواقع. كذلك هذا المشروع هو من المشاريع طويلة المدى، يعني لا يمكن إنجازه في سنة أو سنتين، بل يأخذ فترة طويلة نظرا لطول هذا المشروع ولطبيعة اعتماد السيناريو الذي سوف يكون هو المطبق على أرض الواقع. فمثلا يمكن أن تؤدي زيادة المياه داخل النيل الأبيض ونهر النيل عموما إلى حدوث فيضانات، ولا يحتمل قدرة أكبر من طاقته الاستيعابية. لذلك هنالك العديد من الأفكار حول حفر نيل موازي كامل بطول 2000 كيلومتر داخل الدولة المصرية، أو مثلا اعتماد أسلوب البحيرات مثل ما فعلت مصر مع بحيرة توشكا، وتستنسخ السودان هذا النموذج وتبني بحيرات صناعية جديدة وتقوم ببناء سدود وتحفر مجرى لنيل آخر، وهذا سوف يكون له العديد من التداعيات الإيجابية على الدولتين. بالإضافة إلى هذا هنالك عراقيل مع دولة جنوب السودان، نظرا لأنها دولة مستنقعات يتم إهدار فيها سنويا 550 مليار متر مكعب من المياه، وإضافة موارد مائية إضافية إليها سوف يزيد الطين بلة. لذلك يجب التعامل مع هذا الملف بحزم، وأن يكون الربط عبر قناة داخل هذه المستنقعات وما إلى ذلك، حتى لا يكون هنالك تفريغ أكثر للمياه في هذه المنطقة. والفوائد الاستراتيجية لهذا المشروع أنه لن يؤدي فقط إلى نهضة زراعية في مصر والسودان وحتى ليبيا وتشاد في حال إلحاقهما إذا اعتمدنا السيناريو الرابع، بل ستشهد هذه المنطقة الجغرافية الجديدة نهوض مدن مليونية جديدة فيما يعرف ببلاد بين النهرين. يعني إذا تم حفر نهر جديد في مصر سوف
تكون المنطقة بين النيل وبين النهر المستحدث مثل نهر دجلة والفرات، ستكون منطقة خصبة للغاية، منطقة آمنة للغاية، لأنها ستكون محاطة بنهرين، وهذا جيد لبناء المدن. كذلك يمكن إذا ما تم حفر نهرين يعني بين مصر وليبيا، سوف تكون المنطقة بينهما يعني فيها العديد من المزروعات وما إلى ذلك، ولن تكون بصحراء قافلة، وهذا سوف يؤدي إلى بروز مدن مليونية. يمكن أن تكون المدن التي ستبني فيها هي عاصمة العالم العربي الجديد، لأن تموقع الدولة المصرية في قلب العالم العربي بين شمال أفريقيا بأسره وبين الشرق الأوسط يخولها أن تكون هي العاصمة المستقبلية لكل الوطن العربي. في حال نشوء اتحاد مثل الاتحاد الأوروبي أو توحد الدول، ستكون هذه المدينة هي المدينة الأم والمدينة العاصمة لكافة العرب مستقبلا، وليس فقط للدولة المصرية. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وتنضموا إلى أسرة عرب شو، هذا أكيد يسعدنا. ولا تنسوا كذلك موعدنا الأسبوعي كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال إن شاء الله.